هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سوف نتناول كيفية تغيير بطارية جهاز لينوفو يوغا 2 بشكل مبسط وسهل. إذا كنت تواجه مشكلة في بطارية جهازك مثل عدم الشحن أو فقدان الطاقة بسرعة، فقد حان الوقت لاستبدالها. قبل أن نبدأ، نود أن نذكركم أنه يمكنكم الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني لدينا، حيث يمكننا تحديد المشكلة بدقة. إذا كانت البطارية هي السبب، يمكننا أيضا توفير خدمة الاستلام من المنزل لتسهيل العملية. دعونا نبدأ. المتطلبات الأساسية: مسك براغي صغير نوع فيليبس، بطارية جديدة متوافقة مع لينوفو يوغا 2، أداة للتفكيك مثل أداة بلاستيكية، قفازات لحماية اليدين. الخطوة 1: إيقاف تشغيل الجهاز. قبل البدء، تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل أي كابلات شحن. الخطوة 2: إزالة الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي لإزالة البراغي التي تثبت الغطاء الخلفي. احفظ البراغي في مكان آمن. بعد إزالة البراغي، استخدم الأداة البلاستيكية لفتح الغطاء برفق. الخطوة 3: تحديد موقع البطارية. بمجرد فتح الغطاء الخلفي، حدد موقع البطارية. ستجد مجموعة من الأسلاك موصلة بها. الخطوة 4: فصل البطارية القديمة. بواسطة الأداة البلاستيكية، قم بفصل كابل البطارية بحذر. تأكد من عدم إتلاف أي مكونات أخرى أثناء هذه العملية. الخطوة 5: إزالة البطارية القديمة. أزل البراغي التي تثبت البطارية في مكانها، ثم ارفع البطارية برفق. الخطوة 6: تثبيت البطارية الجديدة. قم بإدخال البطارية الجديدة في نفس المكان الذي كانت فيه القديمة. تأكد من تثبيتها بشكل جيد وإعادة توصيل الكابل. الخطوة 7: إعادة تجميع الجهاز. بعد تثبيت البطارية الجديدة، أعد تركيب الغطاء الخلفي. تأكد من إحكام إغلاقه بإعادة البراغي في مكانها. الخطوة 8: تشغيل الجهاز واختبار البطارية. قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. يجب أن ترى مؤشر الشحن يعمل عند توصيل الكابل. إذا واجهت أي مشاكل أثناء العملية، تذكر أن خدمتنا تشمل تقدير التكلفة قبل الإصلاح. لا تتردد في الاتصال بنا للمساعدة. نحن هنا لدعمك في كل خطوة على الطريق. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.